هي البنات، ان شاء الله غدا غادي نحلها وغادي نوريها لكم وتشوفوا ستيلات اللي جبنا جدادين. وكما كتشوفوا ان شاء الله هذا هو المحل باذن الله. غدا غادي ندير ال live حتى في تيك توك باش نوري البنات هادشي اللي جبنا. بدات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. هذا البنات هو المحل اللي غادي نحطوا فيه ان شاء الله السلعة، وموعدنا ان شاء الله غدا. تسناو وغادي نحلوا ان شاء الله البيجامات وداكشي اللي جبناه غزال وكيحمق، كيطمات وبيجامات وداكشي زويون وكيحمق. المهم وكاين واحد المفاجاة غادي نشاركها معكم واحد شوية على ما نمشي للدار ان شاء الله، وغادي نوريها لكم وفرحت بها بزاف ولهلا يخطيكم عليا. انا نوريكم من بعد ما وصلت السلعة للمحل وخليتها تما. ان شاء الله غدا باذن الله غادي نمشي للمحل وغنصور لكم البيجامات. داكشي جبت ديال الرفيع، الكيطمات والبيجامات، وكاينين حتى شي حويجات اخرين ان شاء الله. والسيمانه الجاية ان شاء الله باذن الله كاينين حويجات، صبيبطات، بوطات، les bottes، ماشي بوطات، les bottes. بغيت نقول لكم les bottes، قلت لكم البوطات، ما تديوش على هضرتي. المهم غادي تكون ان شاء الله السلعة غزاله وزوينه بزاف. وراني علاش هضرتي كتلوح؟ حقاش فرحانة بصراحة، فرحانة بواحد الورقة جاتني كنت كنتسناها من شحال هادي ووصلاتني، وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع الحباب ديالي والغزالين ديالي بيكم باش انا وصلت. وفي الصراحة بالتشجيعات ديالكم وبالناس اللي وقفوا معايا، فيهم رجال، فيهم عيالات، فيهم بنات، فيهم امهاتنا، فيهم بزاف ديال الناس اللي وقفوا معايا. في الصراحة بغاوني واقتنعوا بداكشي اللي كندير وشجعوني، قالوا فيا كلمة الحق في الصراحة طيبة، وقالوا لي حنان زيدي القدام، حنا بغيناك سميتو شوية بشوية حتى غتعلمي، شوية بشوية حتى يعني حتى شي واحد ما يعني حتى شي واحد ما تولد راه كيعرف. حنا بشوية بشوية بديت كنتعلم، بديت كنعرف كيفاش نخدم، كيفاش نمونطي لكم، كيفاش نحط لكم، كيفاش نشارك معكم. وهذا الشيء اللي كاين الحباب ديالي. وها هي المفاجاة ديالي، قولوا لي مبروك. ها هي جاتني البنات، مازال ما حليتهاش والله الا مازال ما حليتهاش، كنت غادي نحلها ولكن سميتو كنت مشغولة شي شوية، قلت ما غنحلها حتى نشاركها مع الناس ديالي ومع الحباب ديالي. كنشكر الناس كاملين اللي وقفوا معايا، وكنشكر يعني العائلة ديالي اللي كانت في جنبي وشجعتني الصراحة. العائلة ديالي الصغيرة والعائلة ديالي يعني الكبيرة هي نتوما المشاهدين ديالي اللي كتفرجوا فيا وكتشجعوني داخل الوطن وخارج الوطن. وكنشكر الناس اللي واقفين معايا، كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وكنقول لكم شكرا لكم ولهلا يخطيكم عليا وما تبقاوش تديو عليا. راه كنبقى نهضر نهضر نهضر، الفرحة ديالي هي اللي خلاتني بصراحة كنهضر معكم من القلب ديالي وانا فرحانة به. علاش؟ لان انا بغيت بصراحة ندير شي حاجة ديالتي انا، يعني انا بغيت ندير شي حاجة ديالتي انا، من غير الحمد لله مقابله وليداتي ومقابله داري ومقابله بزاف ديال الحوايج، ودايره خدمتي ديال البيع والشراء ودايره اليوتيوب. علاش؟ لان باش ديك الطاقة اللي غادي نبقى جالسة في الدار ونبقى نفكر، يعني كتبقى المراة كتفكر في شي حوايج، لا انا جالسة بوحدي، لا اللهم قلت غادي نشغل الوقت ديالي وغادي نعمر الوقت ديالي بالحويجات اللي هما زوينين واللي غادي نشارك معاكم واللي غتستافدوا منها ونستافد منها حتى انا. وحتى النصائح ديالكم راه كتعجبني بزاف، وكنقول لكم شكرا شكرا لكم بزاف. ومازال ان شاء الله غادي نعطيكم حويجات زوينين الصراحة، ومازال جايين مفاجآت بحال هذا الشكل هذا، يعني من هنا لقدام. والله الا انا فرحانة، انا هادشي بصراحة واخا فيه تماره وفيه الصغير وفيه بزاف ديال الحوايج وفيه، ولكن لقيت فيه راحتي وحق الله القسم الا لقيت فيه انا راحتي. علاش؟ لان كديري شي حاجة اللي كترجع لك بالنفع كما كنقول، يعني شي حاجة اللي كترجع لك وانت راضية عليها وكديريها وانت مقتنعة بها، يعني وفرحانه لها. والحاجة اللي كنتي انت مقتنعة بها وفرحانه بها يعني راكي كتعطي فيها. هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات، وكنتمنى لكم يعني كنتمنى لكم الصحة وشكرا لكم بزاف. وكنقول لكم البنات الصراحة، يعني السيدات البيوت اللي جالسين في الدار، هذه نصيحة من عند اختكم. اقسم لك بالله من خلال تجربتي انا كنقول لكم البنات، ديروا شي حاجة فاش تلاهاو. انا كنقولها لكم، يعني واخا كتقابلوا وليداتكم هذا راه كيبقى عندنا واحد الوقت اللي هو فارغ اللي كنبقاو غير جالسين فيه، ديروا فيه شي حاجه. وانا نقول لكم راه غير من القليل كيجي الكثير، يعني ما تقولوش انا ما عنديش واحد راس مال كبير وما عنديش واحد هادي وما عنديش هادي وما عنديش كيفاش ندير وما كنعرفش دابا كلشي تبارك الله ولا في هاد التليفون. انا هاد التليفون هذا رجع ليا بالنفع، هاد التليفون هذا تعرفت على ناس مزيانين، تعرفت على ناس الله يعمرها دار، تعرفت عليهم في المغرب، في داخل يعني في المغرب وخارج المغرب، يعني في اوروبا كاملة تعرفت على الناس، وناس الله يعمرها دار، يعني استفدت منهم وعطوني نصائح. سميتو تلاقيت مع البياع والشرايه هنا في سميتو في المواقع ديال التواصل، يعني بزاف ديال الحوايج. يعني انا كنصحكم ما تبقاوش جالسين في الدار، والله القسم الا كنصحكم، الا عندكم شوية ديال الامكانيات واخا تبداي غير ب1000 درهم، شي غير 1000 درهم، غير 500 درهم، راه غادي ترجع لك ان شاء الله بالنفع. وهاد النصيحة راه كنقولها لكم حقاش انا دزت منها، انا بديت من والو، يعني بديت من والو. ان شاء الله مازال غنشارك معكم حويجات اللي هما زوينين باذن الله، وبال partage ديالكم وب les likes ديالكم وبالكومونتيرات ديالكم. كما انا شاركت معكم هاد الفرحة ديالي، حتى نتوما شاركوا معايا هاد الفرحة هادي، انا شاركتها معكم وشاركوها معايا وخليوها لي في الكومونتيرات. الناس كاع اللي عزاز عليهم وكيبغيوني وكنبغيهم، خليو لي الكومونتيرات فرحوني. وهذا الشيء اللي كاين، وكنقول لكم شكرا لكم بزاف ولا لا يخطيكم عليا. موعدنا غدا ان شاء الله، غادي نوريكم واحد السلعة اللي غزاله وباثمنه مناسبة البنات باذن الله. داكشي واعر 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 بزاف، غنبقى نوريكم ديما الجديد وكاين ديما الجديد باذن الله. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف ولا لا يخطيكم عليا، والى اللقاء حتى الغدا ان شاء الله. غدا غادي ندير لكم فيديو ديال الحوايج اللي جبت.